Zéro ظلم، هذا هو الحق. محمد وهبي دار احسن قرار واحسن فكره، عيط على 28 لاعب من بينهم بزاف ديال اللعابه اللي ما عمرهم ما لعبوا مع المنتخب المغربي، باش يجيب كل شيء ويدوز كل شيء في السكانير في واحد stage، في واحد المعسكر ديال 4 ايام اللي غادي يكون في المعموره. وفي النهاية ديال داك stage غادي يختار اللعابه اللي حاضرين واللي prêts باش يمشيو معنا للمونديال. اجيو دابا نشوفوا شكون هما هاد اللعابه. محمد وهبي استدعى اربعة ديال الحراس اللي هما المهدي الحرار، منير المحمدي، يانيس بن شاوش وابراهيم غوميس. هاد جوج الاخرين، بن شاوش وغوميس، راه هما اللي فازوا مع محمد وهبي بكاس العالم لاقل من 20 سنه. اما اللعابه الاخرين هما عبد الحميد ايت بودلال عرفناه، اسماعيل باعوف حتى هو عرفناه كان مع المنتخب ديال U20، اسماعيل السيباري حتى هو غني عن التعريف، اسامة ترغالين نفس القضيه، وكاين سمير المرابط اللي شفناه في اخر تربص ديال المنتخب، انس صلاح الدين، ياسين جسيم حتى هو عرفناه، محمد الشيبي حتى هو عرفناه، ريان بونيدا اللي هو تم استدعائه لاول مرة في اخر تربص ديال شهر 3، وكاين الوافد العائد اللي هو عمران لوزا اللي حتى هو كان في الحقبة ديال حاليلوزيتش، واللي هذا العام هذا تالق بشكل كبير مع نادي واتفورد في الدوري الدرجة الاولى الانجليزي. وبطبيعة الحال كاينه العودة ديال سفيان بوفال. ومن بين اللعابه اللي كانوا في اللائحة ديال المنتخب اللي فاز بكاس العرب مع طارق السكيتيوي كيتواجدوا مروان سعدان وسفيان بوفتيني، اللي بصراحة كونوا واحد الثنائية رائعة في كاس العرب. وبطبيعة الحال كاين ياسر الزبيري وعثمان معمه اللي تالقوا في المونديال ديال U20، وكاين اللي اول مرة سفيان بن جديدة الهداف ديال البطولة الاحترافيه، يانيس بقراوي اللي حتى هو فات ليه لعب مع المنتخب ديال ال U23 وفاز معاهم باللقب الافريقي، واللي حاليا كيتالق في الدوري البرتغالي. اما الوافد الجديد على المنتخب المغربي هو النجم المتالق ديال نادي ليل ايوب بوعدي، بالاضافة اللاعبين اللي كنعرفوهم ايوب الكعبي، يوسف بالعامري، سفيان الكرواني. وتم استدعاء ثلاثة اللاعبين شباب لاول مرة في المنتخب اللي هما توفيق بن طيب مهاجم ديال نادي تخوا في الدوري الدرجة الثانية الفرنسي، ايوب اميموني جناح ايمن ديال نادي اينتراخت فرانكفورت الالماني في البوندسليغا، ولاعب شالكا الالماني سفيان الفوزي اللي كيلعب في ال poste ديال وسط الميدان. كلام جميل ومنطقي من هذا الاخ، تحياتي ليه. غير انا اللي بغيت نضيف، بغيت نتكلم على بوفال. شي وحدين انتقدوه، قالوا بان ما يصلحش يكون في المنتخب راه كبر، حيت انت ما كتبعش، ما كتفرجش في بوفال وما كتشوفش شنو كيدير مع الفرقة ديالو. السيد تبارك الله اللهم بارك مازال تينعس في عباد الله وتيبهدل فيهم. تجي انت تقول لينا راه كبر، انت اللي كبرتي. السيد راه مازال باغينو في المنتخب، هو حتى كبر عاد ولا خاطر دابا اللي خاصنا نجيبوه للمنتخب. المهم محمد الوهبي راه عيط لبوفال وعيط لشي لاعبين اللي كانوا كيلعبوا في المنتخب وما بقاوش كيلعبوا في المنتخب بحال عمران اللوزه وزيد وزيد. المهم عيط لهاد اللعيبيه كاملين باش ما يكون ظلم حتى شي واحد، وما بقاش عنده الوقت بزاف. هاد جوج الماتشات الوديين غيجرب فيه كلشي اللي عنده في رجليه، هو اللي غادي يمشي معنا كاس العالم ديال امريكان.